عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي الجميلة مراكش. اليوم غادي نهضر لكم على لي بارفان وعلى لي فيرني. اول حاجه غادي نعرفكم بلي بارفان لي مارك، وغادي نقول لكم على الفرق بين او دو بارفان اي دو تواليت. بالنسبه لي بارفان، بالنسبه للبارفان تنستعمل هاد ايفيدونس اللي هي مزيانه من ايف روشي. هادي او دو بارفان راه تتكون مزيانه، يعني هادي ممكن تمشي بها الخدمه، ممكن ديرها بالنهار تتكون خفيفه، عكس او دو تواليت عكس عفوا او دو بارفان. او دو بارفان تتكون قاصحه بحال هاد غوتشي عود. المهم تتكون قاصحه، يعني غير لي سواغي بالليل، المهم شي حفله شي عرس، المهم شي حاجه بحال هكذا. ومن هاد المنبر بغيت نقول للناس اللي تيديروا دو بارفان بالنهار راه تتاذيو بزاف الناس، تكون عندهم الحساسيه مع تتكون مجهده، يعني ما تطلقش للخدمه. من الاحسن هذيك تخليوها مره في شحال، وبدل ديروا تتكون خفيفه ديروا دو تواليت تتكون خفيفه ما تضرش، يعني تتكون ريحتها زوينه وخفيفه. بحال هاد ميس تشيرينا حتى هي راه دو تواليت بحال هادي، وهادي ما تنستعملهمش بزاف، هادو تيكونوا خفاف. هاد كوكو شانيل راه زوينه، وهاد شونس شانيل حتى هي راه زوينه. هاد الماركه هادو خفاف بزاف. وبالنسبه نهضر لكم على حساب هادي ايفا، هادي ديال افو. هاد ايفا راه زوينه، هادو فيهم 30 مليلتر راه مزيانين. تنحتاجوهم بحال مثلا كنا هازين صاك صغير، يعني ما يمكنش دير وحده كبيره، فهمتي؟ يعني هادو تيكونوا براتيك بزاف، تنحتاجوهم في الصاك ديالنا، يعني ما تيتقلوش علينا. بالنسبه ندوزو لي فيرني. الفيرني لا اسمحوا لي نسيت لكم البارفان الاخرى توداي اللي هي الماركه عندي المفضله من افو، تتعجبني بزاف هاد توداي. حتى هي راه او دو تواليت وريحتها خفيفه وزوينه بزاف. هي توداي. بالنسبه للفيرني نقول لكم الالوان المفضله عندي. بالنسبه للالوان المفضله عندي هذا راه تيبقى براتيك. هذا ديال افو، ماركه ديال افو راه مزيانه، سميتو غاف. هاد اللون راه زوين ديال الخدمه، هو نجربو لكم. بالنسبه للجناب كونوا ديروا هاد كوطونتي تستعنوا به باش يمسح لكم الجناب. تمسحوا به الجناب باش ما يبقاش لكم في الجناب ديال الظفار ديالكم. هاد الطريقه تجربوا اللون الاخر، نجرب معكم اللون الاخر اللي تيجي زوين. الا بغيتو ديروه خفيف ولا بغيتو ديروه على هاد الشكل تيجي زوين. الا بغيتو ديروه خفيف على هكذا ممكن، الا بغيتو ديروه مغلوق على هكذا ممكن. هاد اللون هو المفضل عندي، هو نيميرو واحد، نيميرو ان. بالنسبه لهذا حتى هو زوين، غنجربو لكم هنايا باش تشوفوا معايا كيف داير.
نشدو كيف هذا الجناب ديما نمسحوهم بهذا كوطونتيج ما تيبقاش لكم في الصباع ديالكم. غادي نجربو فيها هذا. كيف ما قلت لكم ديروا خفيف، ملي ديروا عاودوه، ملي ديروا خفيف ملي ديروا تتعاودوا هو على هذا الشكل. شي تيجي زوين. هادو الوان بارده، هادو اللي جربت لكم. دابا غادي نقول لكم على هذا، نهضر لكم على هذا. الجناب ديما تنمسحوهم بهنا. هذا راه تيقوي الظفار باش ما يتهرسوش، تيدار باش يقويهم قبل من الصباغه. هانتوما بحال هذا الشكل. ترى هو غير تيقويهم وصافي، ما فيه حتى لون. تديريه قبل ديك الساعه نجربو. هذا غير كمقوي، تنصحكم تاخذوه. تدار قبل من الصباغه ومن وراها ملي تحيدوها باش ما تاثرش لكم الصباغه على الماء الصباغه على ظفاركم مزيان. بالنسبه لهاد اللون حتى هو راه مزيان تيجي. نمسحوا هذا ولا نديرو لكم فوق هذا باش تشوفوا الفرق. وكيف ما تعرفوا الا قاس لكم الجناب ممكن تمسحوا به هنا باش تبقى الصباغه ديالكم مزيانه، الفيرني ديالكم يبقى مزيان كيف ما تشوفوا. هذا نخليوه ابار. غادي هذا راه هو اللي دايره هنا، هو هذا الاحمر. بالنسبه بقى لينا هذا تقريبا هذا غوز مفتوح وهذا غوز مغلوق. نجربوا لكم حتى هو، نجربوا لكم هنايا ماذا جربنا هنا. نجربوا هذا هنا في الصغير. كيف ما قلت لكم الجناب ملي تيبقاو ديروا ليهم هذا مسحوم. دابا غادي نجربوا الاخر اللي قلت لكم، هذا غوج مغلوق. هو غادي تشوفوا كيف داير. هذا راه من فارماسي خديتها، مزيانه هاد الماركه، الشركه التركيه. بالنسبه لي كاين في مراكش، راه كاين هذا اوريفلام. شتي هاد اللون كيف داير زوين. دابا غادي ننتقلوا. بقى لنا هاد الكولور نوريه لكم، وهذا هادو اللي بقاو لينا. نجرب في اليد الاخرى.
كما قلت لكم الجناب ديما نمسحوهم من هنا باش ما يبقى فيهم والو. وغادي نجربو هذا اللي بقى لينا، نجربوه. هذا من افو، هذا كونوز يقادو بيه الجناب مع اليمنيه ما استحكمش فيها وصبغ دوك الاخرين باقي ما نشفوش. المهم غادي يبقى لينا هذا اللون، نمسح هاد البلاصه اللي غتبقى باش نجرب معكم اللون. الكري كما قلت لكم، الا بديتو تغلقوا راه بديتو ديروا شحال من كوش، الا بديتو ديروا فاتح راه بديتو ديروا غير كوش واحد. دابا غيبقى لينا اخر لون هو هذا، راه دوغي مغلق. غادي نمسحو هنا، نلصق ليا الكوطه هنا باش نوريكم في هذا الصبع هذا. تقص لكم في الجناب هذا غادي يصح لكم الفيرني اللي يخرج على الشكل. كيف ما قلت لكم تزيدوا تغلقوا ديروه مفتوح، ديروه مفتوح. على هذا الشكل هكذا كيف ما تشوفوا معايا. كنتمنى تكون عجبتكم الحلقه ديال اليوم. ما تنساوش لايك، ما تنساوش سبسكرايب الا كنتو جداد، ما تنساوش تفعلوا الجرس الى باش يوصلكم اي جديد. نتمنى تعجبكم الحلقه ديال اليوم. ما تبخلوش عليا بجيم، وما تنساوش التعاليق، اي حاجه، اي استفسار، اي حاجه بغيتوها، اي حاجه بغيتو نشاركها معكم، اي حاجه بغيتو تفسروا عليها خليوها في التعاليق انا نجاوبكم. المهم اي حاجه، اي استفسار، اي حاجه بغيتو تعرفوها مرحبا بكم، انا نجاوب على كل التعاليق ديالكم. كانت معكم الجميله مراكش، نتلاقاو في الجديد ان شاء الله، ونتشوفوا عما قريب. السلام عليكم.